بعض رجال الإصلاح بتبعتهم يصلحوا هو قال، لكن بيقولوا كلام تاني غير الكلام اللي أنا بعتهم يقولوا إياه. يعني بدل ما يصلح فلان سيء فلان كذا فلان كذا، فهو قال أنا عرفنا من الناس اللي راحوا عليهم قالت لنا زوجة فلان قالوا عنك 1 2 3 وهم رجال إصلاح أو مخاتير. احنا في النهاية نعم. التعويل على اختيارك يا عبد نعم. الله. انت اليوم بدك تشوف مين اللي باعت، ايش طبيعة نعم. الجاهة اللي نعم. باعتها. لانه حقيقة كان في الماضي لما نقول فلان مختار، هذه كلمة لها قيمتها ولها حضورها. لما مثلا نقول فلان رجل إصلاح، نعم. ينذكر اسمه كل الناس ترتعد فصائلها من زيد ومن عمر. تمام. لكن اليوم غدونا نعيش في زمان ممكن، مش أنا بحكي عن البعض، نعم. ممكن تمام. بعض المخاتير نعم. يشترى ويباع، ممكن بعض الرجالات الإصلاح يشترون ويباعون، وحتى ممكن شهادته تباع بدراهم معدودة. نعم. وعليه نقول أنه الأصل في رجل الإصلاح نعم. لا بأس أن يكذب من أجل الإصلاح كما نعم. قال العلماء، لكن الكذب هذا من شأنه أن يقرب لا أن يبعد، أن تمام. يحبب لا أن يبغض. أما أن تكون وظيفة رجل الإصلاح أنه بدل ما يقرب وجهات النظر يبعدها، بدل ما يحبب الناس في بعضها يبغضهم من بعض، حقيقة هذا يا ويله ثم يا ويله ثم يا ويله. تمام.